justifier une tarification élevée. Peut-être que c'est une argumentation qui s'est faite dans un contentieux, dans un conflit à un moment X, mais le fait est que ces entreprises-là rencontrent aussi des problèmes et ces problèmes ne sont pas issus uniquement de la croissance démographique. Monsieur Laoumani, alors, en conclusion, mais très vite, je suis vraiment désolé de vous donner la parole d'une manière très courte parce qu'il faut qu'on passe à l'autre séquence. Le débat est très intéressant. Comment vous voyez la gestion de vos infrastructures à terme à Tanger? Wesh le privé, wesh le secteur public, wesh en direct, البلدية هي اللي تخدم في les infrastructures. شكرا. قبل ذلك طرحت سؤالا أثناء إتمام مداخلتي مهم جدا، وهو يهم البلديات في المغرب بشكل قوي. الموارد المالية عندما تطرح علينا مشاكل تهم المواطنين تحتاج إلى أجوبة. الأجوبة بالضرورة تمر عبر الموارد المالية. إذن فهل للجماعات المحلية في المغرب موارد مالية كافية لكي تجيب على مشاكلها؟ طبعا لا، لأنه كل الرؤساء الحاضرين معنا يعرفون جيدا بأنه الميزانيات التي تهم البلديات أو الموارد الذاتية للبلديات لا يمكن لها بتاتا أن تجيب على مشاكل المواطنين. إذن كثيرا ما يتم اللجوء إلى شراكات مع القطاع الخاص أو مع القطاع العام. هنا مدخل للجواب على سؤالك. اللجوء إلى شراكات مع القطاع الخاص في إطار عندما التجأنا إلى نمط التدبير المفوض للمرافق العمومية كان الغرض منه الجواب بسرعة عن المشاكل المطروحة علينا، لأنه آنذاك لم تستطع الجماعات أن تجيب على المشاكل المطروحة في تلك القطاعات، سواء النقل أو النظافة أو تطهير السائل أو الماء أو الكهرباء. كما قلت سابقا الآن يحق لنا أن تقييم هذه التجربة، ولكن الآن في إطار مشاريع إعادة تأهيل المدن، أو الآن بالنسبة لطنجة الكبرى مثلا ما يمكن أن نصطلح عليه بالجيل الجديد لتأهيل المدن المغربية التي تأخذ بعين الاعتبار بشكل شمولي كل القطاعات وكل المجالات. العديد من الأسئلة طرحت علي عندما تم التوقيع ما بين جلالة الملك على الاتفاقية التي تهم طنجة الكبرى حول مصادر التمويل الذاتي للجماعة الحضرية لطنجة. 1,300,000,000 درهم في 5 سنوات، و2 درهم بصفة رئيس السلطة المفوضة لأمانديس. إذن من أصل 7.6 مليار درهم هناك موارد ذاتية للجماعة الحضرية طنجة ب 3.3 مليار درهم. إذن تقريبا 50% من مجموع الرقم المالي المخصص لطنجة الكبرى. ليس كل المدن المغربية بإمكانها أن تصل إلى هذه المساهمة لكي تقوم بإعادة تأهيل مدنها ومراكزها. طبعا ولكن كان هناك عمل، كان هناك اجتهاد في البحث عن الموارد المالية. أعتقد بأنه هذا ورش مهم يجب أن يفتح على صعيد كل الجماعات بالمغرب، لأنه الموارد المالية هي المدخل الأساسي للجواب على المشاكل التي تعيشها المدن. بدون موارد مالية لا يمكن أن نجيب على المشاكل التي تعيشها المدن. لذلك كان هناك تفكير عميق على هذا المستوى من أجل أن تصل مساهمة الجماعة الحضرية طنجة في برنامج طنجة الكبرى إلى 3.3 مليار درهم، وهو رقم مهم وأساسي. وكانت هناك نظرة ثاقبة واجتهاد أساسي للبحث عن هذه الإمكانيات. كان هناك هاد 2 مليار ديال الدرهم بشراكة بصفة رئيس السلطة المفوضة، معناه أن يكون هناك نقاش عميق مع السلطة المفوضة التي تقوم بتدبير الماء والكهرباء وتطهير السائل لكي نصل إلى هذا المبلغ. طبعا لأنه حجم الاستثمارات المطالب بها أن تقوم بها شركة فيوليا من خلال أمانديس على مستوى مدينة طنجة، وحجم العائدات المالية التي استفادت منها هذه الشركة خلال هذه المدة 10 سنوات تسمح لها بأن تقوم بهذه الاستثمارات. وطبعا على مستوى المرافق الأخرى قمنا بعملية بسيطة جدا، وهو نقل المرافق العمومية الكبرى مثل المحجز البلدي ومارشي الكرو والمحطة الطرقية
والبطوة إلى خارج المدينة. ما مشيناش شرينا الأرض اللي ما عندناش الإمكانيات، ولكن مشينا كرينا الأرض من عند مؤسسات الدولة اللي عندها هذه القطاع الأرضية، مقابل أننا بعنا ذاك القطاع الأرضية باش نقدروا نوصلوا المليار و300 ديال الدرهم باش نجاوبوا على المشاكل. هذه منهجية للبحث عن الموارد المالية، لأنه لو كنا قدمنا 7.6 مليار درهم للشركاء ديالنا والمؤسسات العمومية ما يمكنش نقنعوهم. يقول لك فين غنجيب انا 7.6 مليار ديال الدرهم؟ ولذلك كان بالضرورة أن نبحث عن الموارد المالية بكل الوسائل القانونية من أجل أنه المدينة تكون حاضرة بإمكانياتها في هذا البرنامج لتتم الإجابة على المشاكل الكبرى التي تعيشها المدينة. ولكن ربما التجربة المهمة والأساسية هو أن يكون المشروع متكامل وشمولي في كل القطاعات والمجالات، لأنه عندما انتهينا من مشروع إعادة تأهيل المدينة الذي تم توقيعه ما بين يدي جلالة الملك في سنة 2008 ووصلنا إلى سنة 2013 وجدنا أمامنا إكراهات حقيقية. إكراهات حقيقية. لا يمكننا أن نتحدث عن طنجة بمشاريع مهيكلة مهمة كما قلت سالفا، الميناء الترفيهي ب 6.5 مليار ديال الدرهم وهو صورة مهمة بالنسبة لطنجة وبالنسبة للمغرب. ميناء طنجميد، استثمارات خاصة مثل معمل ديالونو في ظل وضع بئيس لبعض القطاعات الأخرى مثل قطاع الصحة والتعليم ومطرح النفايات إلى غير ذلك. إذا لابد أن تكون هناك نظرة شمولية، لأن في استراتيجيتنا داخل مدينة طنجة هناك تصورين أساسيين لبناء المدينة مستقبلا. تصور يهم المجال السياحي، باعتبار مدينة طنجة هي مدينة حدودية، مدينة العبور، شريط بحري مميز، تاريخ عريق، وبالتالي بالضرورة ستكون مدينة سياحية. كذلك مدينة توجد على مضيق جبل طارق يؤمن 30% من الملاحة البحرية التجارية الدولية، مدينة في موقع استراتيجي بالنسبة للمواصلات العالمية من آسيا إلى أوروبا إلى أمريكا. مدينة طنجميد المشروع المهم والكبير. مدينة تجيبي لابد أن تكون مدينة صناعية بالضرورة كذلك، والصناعات الثقيلة، لأنه الصناعات الغذائية أو ما يسمى بالأمن الغذائي، صناعة الأمن الغذائي المتمركزة في الدار البيضاء وفي بعض المدن المغربية الأخرى، طنجة بحكم موقعها الاستراتيجي يجب أن تتجه إلى الصناعات الثقيلة. الصناعات الثقيلة تكون لديها مردودية على المدى الطويل، وكذلك تساهم بشكل قوي في تحسين مردودية الاقتصاد الوطني. الآن أصبح ننتج السيارات من خلال معمل رونو، هناك كذلك صناعة الطيران وصناعة أخرى ثقيلة ترتبط بالعديد من المجالات. إذا من شأن تعزيز هذه الصناعة الثقيلة في هذا المحور مدينة طنجة أن يجعل كذلك المغرب رائدا في هذا المجال، وكذلك أن يجعله يقفز خطوات مهمة في مجال الاقتصادي، لأنه الصناعات الثقيلة تمنح لنا أرقام مهمة بالنسبة لمعدل النمو الاقتصادي. إذن هذه التصورين يجب أن تكون كذلك مرتبطين بتصور للدولة. لا يمكن للمدينة بوحدها بإمكانياتها أن تسير في هذا المسار، لا بد للدولة أن تكون لديها استراتيجية، وهذا ما حدث مع التصور الذي يرعاه جلالة الملك بالنسبة لهذه المدينة. شكرا. Alors c'est très intéressant parce que ce soit M. Ida Omar comme M. Omari, ils complètent complètement la réflexion de Sissagid, le maire de Casablanca. Et puis vous me tendez la perche aussi sur la question de la vision. Bon, très vite, alors pour résumer ce qui vient d'être dit, il y a la question effectivement des ressources humaines. Ce n'est pas uniquement une question de contraintes réglementaires et d'utilisation de ces ressources humaines, c'est aussi la nécessité
capacité de recruter des cadres qui sont plus à même de suivre des chantiers. C'est aussi la question des ressources qui est extrêmement importante, que ce soit au niveau, bon, ce sont des sujets qui sont très connus, au niveau d'un budget, que ce soit un budget d'ailleurs, le budget d'un ministère comme le budget d'une mairie, c'est quelque chose d'extrêmement rigide, c'est très difficile de faire des virements d'une ligne à l'autre, c'est très connu, et donc même quand il y a de l'argent, ce n'est pas si évident que ça. D'autant plus que cet argent est essentiellement affecté aux dépenses de fonctionnement en termes de salaire. Mais il y a aussi